هي صبات. ها؟ هاي النجمات. رجعنا طريق استاذ. هاي ما عدا معلمين على. نعم. ان شاء الله. ان شاء الله. لسه صار توجيه. نعم. الشركة صار. صار توجيه شفتين اشتغل. زين انتم هنا مسوين شو اسمه؟ يعني هاي اكو هاي مال المطاعم صغيرة اكشاك راح نخلي بيها اكشاك ويجي يرتبهم ورقابه عليهم مطعم راح نخلي اكشاك اجر تاجير علني. حلو الترتيب مال المثنى حلو شلون. هذه اكبر. هذه اكبر لو اصغر من هاي 32,000 متر مال المثنى؟ لا مال المثنى ستايل اكبر. طولاني بس كنافوره. هذه ماكو نافورة، هنا اكو هاي النافوره. هاي اذا تكمل عندك اربع مناطق. اصلاح الزراعي هنا حي الثورة. لا لا بس بالحدائق.